بطل. ولا يا قلبي خلي الحال خيري. يا قلبي خلي الحال يمشي على حاله وترك جميع القوال وصغى ما قالوا مهل فلا تعجل واللي صبروا نالوا يأتي الفرج في الآن والعبد من مولاه الحزن والسلوان كلهم بإذن الله صبر على المحان حتى يفرج الله. برافو رائعة رائعة رائعة. هذه ليك ان شاء الله. كل اسبوع بحلقة بسم الله ما يأتي شاء الله. صوت وجمال وحضور ونجاح، الله يبارك فيك. نجاح لكم كذلك. اكيد شرفتونا، ومثل ما قلت يعيشكم. وجودكم اضافه.